ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ودود يا الله، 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 يا ودود يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 يا ودود يا
يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود
ودود يا الله يا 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 ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود
يا ودود يا الله يا ودود يا الله يا ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 يا ودود
يا ودود يا الله يا ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله
ودود يا الله يا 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 ودود يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ودود يا الله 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 يا